الحمد لله تعاظم ملكوته فاقتدر، وتعالى جبروته فقهر، رفع وخفض وأعز ونصر، وهو العليم بما بطن وظهر. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. أحل الحلال وبين الطريقة وبالطيبات أمر، وحرم الحرام وأصلح سبيله وعن الخبائث زجر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرحم الخلق بالخلق وأنصح الناس للناس وأشرف العباد بالعباد، فصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته ذكورا وإناثا، وأصحابه السادة الغر والتابعين ومن تبعهم بإحسان. ما ليل أدبر وصبح أسفر وأذن مؤذن الله أكبر. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقواه والتعرض لعفوه ورضاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فمن أوائل الأحاديث التي سمعناها ونحن أطفال، ولا أعلم لماذا لا يزال يدور في البال، لعله لأن الجميع كان يردده في المدرسة وفي البيت وفي المسجد وفي خطبة الجمعة، فرسخ في الأذهان وأصبح منهج حياة عند أهل ذلك الزمان. فما هو الحديث؟ عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على صورة طعام فأدخل يده فيها فنالت أصابعه بللا، فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟ قال: أصابته السماء يا رسول الله. قال: أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس؟ من غش فليس مني. سبحان الله، طعام مبلول من ماء المطر ليس فاسدا، وإلا لما جاز بيعه ولو كان فوق الطعام. أمر صاحبه أن يجعله فوق الجاف من الطعام حتى يراه المشتري، فيكون على بصيرة أن في الطعام مبلول وجاف، ولا يشعر المشتري بأي غش أو استخفاف. فإذا كان الغش يقع في البلل والجفاف من طعام واحد في صبة واحدة من مزرعة واحدة في جودة واحدة، فماذا عسى أن يقال فيما يدور في أسواقنا اليوم من أحوال اليوم؟ نحن في أشد الحاجة في أسواقنا إلى التاجر الأمين الصادق، الذي قال فيه النبي عليه الصلاة والسلام: فصلوا عليه. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. ووالله إن الصدق في البيع والشراء من أعظم أسباب البركة في الرزق، كما جاء في الحديث: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. فإليك يا من يشتكي من قلة البركة في ماله. أمر جرير بن
ناقص 100 درهم فقال له فرسك خير من ذلك، فما زال يزيد في السعر وهو يقول له فرسك خير من ذلك حتى بلغ 800 درهم، فاشتراه بها. فقيل له في ذلك، أي قيل لجرير، فقيل له في ذلك فقال إني بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم. الله أكبر، صدق والله. الدين النصيحة، ودينه أعظم عنده من الدرهم والدينار. فما الفائدة أو فما فائدة الربح مع غضب العزيز الجبار؟ وكيف يرضى الخديعة لإخوانه المسلمين الأبرار؟ أما سمع ذلك القول من المصطفى المختار عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وكأني بكم تنظرون نظر المستغرب وتقولون: هل هذا حقيقة أم خيال؟ وهل هذا قد يقع اليوم من التاجر والدجال؟ فنقول: لا يزال في الناس خير وعافية، ولا زالت بذرة الإيمان في القلوب باقية، ومن يعلم عاقبة الصدق لا تخدعه دنيا فانية. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم في ذنبي وخطيئة فاستغفروه، فيا فوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين، أغنانا بحلاله عن حرامه، وكفانا بفضله عن من سواه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نحتاج اليوم مع غلاء الأسعار إلى التاجر السمح، سهلا في بيعه لينا في شرائه. وهذه من أسباب رحمة الله عز وجل، كما قال صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. نحتاج من يتجاوز عن الفقير، نحتاج من يتجاوز عن الفقير وينظر المعسر. فعن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتي الله بعبد من عباده آتاه الله مالا، فقال له: ماذا عملت في الدنيا؟ قال: ولا يكتمون لله حديثا، أو ولا يكتمون الله حديثا. قال: يا ربي، آتيتني مالك وكنت أبايع الناس، وكان من خلقي الجواز، فكنت أتيسر على المسلم وأنظر المحسن. فقال الله عز وجل: أنا أحق بذا منك، أنا أحق بذا منك، تجاوزوا عن عبدي. الله أكبر. شيء يسير، شيء عسير على النفس،
إنما الدنيا لأربعة نفر: عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، فهذا بأفضل المنازل. ومن كان هذا حاله فإنه ممدوح هو وماله على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الحديث: نعم المال الصالح للمرء الصالح فلا إله إلا الله. فلا إله إلا الله. كم من إنسان كان ماله هو سبب دخوله الجنة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الغضب والرضا. هذا وصل وسلم على نبيك كما أمركم بذلك ربكم، فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وفضلك وجودك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا تائبا إلا قبلته يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا في شعبان. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من خير ما سأل منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا واصلح أبناءنا وبناتنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم احسن اخلاقنا، اللهم احسن اخلاقنا، اللهم احسن اخلاقنا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم يسر لنا كل عسير يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اجعلنا ممن يقضي حوائج الناس، اللهم اجعلنا ممن يقضي حوائج الناس يا رب العالمين. هذا والله اعلم واحكم عباد الله. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم